اسمي أماني سعيد عطية الغامدي، عمري 34 سنة، في المملكة العربية السعودية جدة. أخوي من الأم فؤاد مغرم عزيز الغامدي اغتصبني وعمري 19 سنة. لفقولي أمراض عقلية في مستشفى الأمراض العقلية، طلعولي ملف ودخلوني وحجروا علي واحتجزوني. أنا أشتكي للشرطة، أشتكي للحماية، لا حياة لمن تنادي. والآن أنا مهددة إنه يتم احتجازي مرة ثانية في مستشفى الأمراض العقلية. أهلي قاعدين يفتعلون معي المشاكل، ماني قادرة أطلع من غرفتي. طبعا هذه غرفتي وهذا باب غرفتي مقفل، ماني قادرة أطلع ولا أني قادرة أعتب ولا أني قادرة أروح حتى الحمام. أنا محتجزة في غرفتي الآن في بيت اللي اغتصبني فؤاد مغرم عزيز الغامدي. ما أقدر أطلع ولا أتحرك ولا حتى أطالب بحقي. أتصل بالشرطة، الشرطة ترجع تتصل تطقطق علي وتضحك علي وتتريق. أنا عارفة أنه نهايتي القتل على يد أهلي بشكل من الأشكال، لأنهم بدأوا يدسوا لي حاجات غريبة في الأكل، طعم الأكل غريب، وصرت أمرض وأستفرغ بدون سبب لي فترة. أنا ما أدري إيش أسوي، ولا ملجأ ولا مكان أقدر أروح له، حتى ماديا ما أقدر أطلع. ما في أي أحد أقدر أستعين فيه، قلبوا الكل ضدي، مطلعيني إني أنا ملفقيلي تهم. أصلا ملفقيلي فوق إنهم ملفقيلي تهم، قالبين الهرجة ضدي، إنه أنا قاعدة أتبلى على أخويا. حسبنا الله ونعم الوكيل. هذا وضع المرأة في المملكة العربية السعودية، هذا وضع المجتمع في المملكة العربية السعودية. كل اللي أقوله الله يرأف بحالي.